ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله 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 ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين أجر المؤمنين أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح من بعد ما أصابهم القرح من بعد ما أصابهم القرح حا کو واضح کریں أصابهم القرح حا کی آواز نہیں آ رہی پھر سے أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم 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 أجر عظيم أجر عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم پھر سے الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا
جمعوا لكم فاخشوهم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم قد جمعوا لكم जमाऊ आइन पे पेश के बाद क्या है, किस तरह पढ़ेंगे? फिर से पढ़ें कद इन्नन्नास कद जमऊ लकुम फख्शौहुम फज़ादहुम ईमाना فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله ऊंची आवाज से والله ذو فضل عظيم إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه يخوف أولياءه يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين फिर से وخافون إن كنتم مؤمنين ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إن
يضروا الله شيئا إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة फिर से يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم ولهم عذاب عظيم إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا بالإيمان بالإيمان फिर से إن الذين إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم ولهم عذاب أليم फिर से ولهم عذاب أليم पेश को सही से पढ़ने ولهم عذاب أليم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير أنما نملي لهم خير لأنفسهم أنما نملي لهم خير لأنفسهم خير لأنفسهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ولهم عذاب مهين ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب फिर से حتى يميز الخبيث من الطيب फिर से حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء
من رسله من يشاء फिर से فآمنوا بالله ورسله फिर से وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله فضله هو خيرا لهم بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة फिर से سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة फिर से سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض ولله ميراث السماوات والأرض फिर से पढ़ें सा और सीन में फर्क करें ولله ميراث السماوات والأرض फिर से ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير والله بما تعملون خبير لقد سمع الله قول الذين قالوا لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق بغير حق
ونقول ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا عذاب الحريق फिर से ونقول ذوقوا عذاب الحريق फिर से ونقول ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا फिर से ونقول ذوقوا عذاب الحريق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد وأن الله ليس بظلام للعبيد الذين قالوا إن الله عهد إلينا الذين قالوا إن الله عهد إلينا عهد إلينا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار फिर से حتى يأتينا بقربان تأكله النار फिर से قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات फिर से بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم فلم قتلتموهم فلم लंबा नहीं खींचेंगे फिर से बिलबय्यिनाति إن كنتم صادقين فإن كذبوك
فقد كذب رسل من قبلك جاءوا فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير كل نفس ذائقة الموت फिर से كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور متاع الغرور फिर से वमल हयात दुनिया ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته